السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا اليوم نشيد أيام الطفولة. أيام الطفولة نشيد حفظ للشاعر أبو قاسم الشابي، وهو شاعر تونسي. وهنا يحكي الشاعر قصة يتحدث فيها عن أيام طفولته، وكيف كان يعشق الريف ويحب الذهاب إليه للاستمتاع بجمال مناظره الطبيعية، مصطحبا صديقه معه. النشيد: أيام كانت للحياة حلاوة الروض المطير، ووداعة العصفور بين جداول الماء النمير. أيام لم نعرف من الدنيا، أيام لم نعرف من الدنيا سوى مرح السرور، وبناء أكواخ الطفولة تحت أعشاش الطيور. نبني فتهدمها الرياح فلا نضج ولا نثور، ونعيد أغنية الصواقي وهي تلغو بالخرير. نجدو ونرقص كالبلابل للحياة وللحبور، ونظل ننثر للفضاء الرحب والنهر الكبير. ما في فؤادينا من الأحلام أو حلو الغرور، نبدأ معا. أيام مفردها يوم، أيام مفردها يوم. للحياة مضدها موت، للحياة مضدها موت. حلاوة مضدها مرارة، الروض الحدائق، الروض الحدائق. مفرد الروض روضة، المطير الذي ينزل عليه المطر. أيام مفردها يوم، الحياة مضدها موت، الروض مرادفها الحدائق ومفردها روضة، المطير الذي ينزل عليه المطر، أي الحديقة التي تنزل عليها المطر. الشاعر هنا يتحدث عن أيام الطفولة وذكرياتها الجميلة، فيقول: كانت الحياة في أيام الطفولة هادئة، ومشاهد الريف فيها خلابة وساحرة. فبماذا وصف الشاعر أيام الطفولة؟ وصف الشاعر هنا أيام الطفولة بأنها هادئة، ووصف مشاهد الريف فيها بأنها ساحرة وخلابة. عندما نسأل هنا سؤال ونقول: ما الأيام التي يتحدث عنها الشاعر؟ نعم، إنها أيام الطفولة. البيت الثاني: ووداعة العصفور. وداعة هدوء، وداعة هدوء. العصفور جمعها العصافير، العصفور جمعها العصافير. جداول مفردها جدول، ومعناها مجرى صغير يجري فيه الماء ليسقي الأرض. جداول مفردها جدول، ومعناها مجرى صغير يجري فيه الماء ليسقي الأرض. النمير الطيب، النمير الطيب. ومضادها الخبيث،
النمير الطيب ومضادها الخبيث. قلنا وداع هدوء. العصفور جمعها العصافير. جداول مفردها جدول ومرادفها مجرى صغير. يجري فيه الماء ليسقي الأرض. جمع الماء المياه. مرادف النمير الطيب ومضادها الخبيث. كما قلنا في البيت الأول أن الشاعر يتحدث عن أيام الطفولة وأن هذه الأيام كانت هادئة ومشاهد الريف فيها ساحرة خلابة. كان أيضا يتحدث عن العصافير وهي تستمتع بهدوء الحياة بين جداول المياه الصافية. يبقى كما كان الشاعر يستمتع بهدوء أيام الطفولة، كانت أيضا العصافير تستمتع بهدوء الحياة وهي تقف بين جداول المياه الصافية. أيام لم نعرف من الدنيا سوى مرح السرور. أيام مفردها يوم. أيام مفردها يوم. نعرف مرادفها نعلم. نعرف مرادفها نعلم ومضادها نجهل. من الدنيا جمعها الدنا. الدنيا جمعها الدنا. سوى مرادفها غير. سوى مرادفها غير. مرح السرور شدة الفرح. مرح السرور شدة الفرح. أيام مفردها يوم. نعرف مرادفها نعلم وندرك مضادها نجهل. الدنيا مفردها جمعها الدنا. سوى مرادفها غير. مرح السرور شدة الفرح. كما قلنا يتحدث الشاعر عن أيام الطفولة وأنها كانت أيام هادئة يستمتع فيها بمشاهد الريف الخلابة الساحرة، وأيضا العصافير تستمتع بهدوء الحياة بين جداول المياه الصافية. ثم يقول كانت أيام يملأها الفرح والسرور. فلم يعرف الشاعر من الدنيا أيام طفولته إلا الفرح والسرور. يبقى الأيام كانت مليئة بالفرح والسرور. فهنا عندما نسأل سؤال ماذا كان يعرف الشاعر من الدنيا أيام طفولته، يعرف مرح السرور. يعرف مرح السرور. يبقى يعرف الشاعر أيام طفولته لم يعرف إلا الفرح والسرور. وبناء أكواخ الطفولة تحت أعشاش الطيور. هنا بقى يتحدث الشاعر عن ما كان يفعله هو وصديقه. كانوا يفعلون ماذا؟ كانوا يبنون أكواخ تحت أعشاش الطيور. وبناء مضادها هدم. بناء مضادها هدم. أكواخ مفردها كوخ. أكواخ مفردها كوخ. الطفولة مضادها الشيخوخة. الطفولة مضادها الشيخوخة. أعشاش مفردها عش. أعشاش مفردها عش. الطيور مفردها طائر. الطيور مفردها الطائر. يبقى بناء مضادها هدم. أكواخ مفردها كوخ. الطفولة عكسها الشيخوخة. أعشاش مفردها عش. الطيور مفردها الطائر. وأكواخ مرادفها بيوت
صغيرة، أكواخ مرادفة بيوت صغيرة. هنا الشاعر يتحدث عما كان هو وصاحبه يفعلان، فكان هو وصاحبه يمرحان ويبنيان البيوت الصغيرة تحت أعشاش الطيور. كان الشاعر وصاحبه يمرحان ويبنيان البيوت الصغيرة تحت أعشاش الطيور. فماذا كان يبني الشاعر؟ ماذا كان يبني الشاعر؟ يبني أكواخ. أين؟ تحت أعشاش الطيور. تحت أعشاش الطيور. ماذا كان يبني الشاعر؟ أكواخ. أين؟ تحت أعشاش الطيور. مع من كان الشاعر؟ كان هو وصاحبه. وصاحبه. كان هو وصاحبه. يبقى هنا ننتقل إلى البيت. نبني فتهدمها الرياح فلا نضج ولا نفور. البيت الخامس. نبني مضادها نهدم ومعناها نقيم. نبني مضادها نهدم ومعناها نقيم. تهدمها مضادها تبنيها. تهدمها مضادها تبنيها. نضج نحزن. نضج نحزن ونتألم. مضادها نفرح. نضج نحزن ونتألم. مضادها نفرح. نفور نغضب. نفور نغضب. نبني مرادفها نقيم. مضادها نهدم. نبني مرادفها نقيم. مضادها نهدم. تهدمها تبنيها. تهدمها مضادها تبنيها. نضج نحزن ونتألم. نضج نحزن ونتألم. مضادها نفرح. نثور مرادفها نغضب. نثور مرادفها نغضب. كما قلنا أن الشاعر لم يعرف في أيام الطفولة غير الفرح والسرور، وكان هو وصاحبه يمرحان ويلعبان ويبنيان البيوت الصغيرة تحت أعشاش الطيور. فماذا كان يحدث لهذه البيوت؟ كانت تهدمها الرياح لأنها ضعيفة. وما رد فعل الشاعر وصاحبه؟ كان لا ينزعجان ولا يغضبان. كان لا ينزعجان ولا يغضبان. يبقى ماذا كانت تفعل الرياح في البيوت؟ كانت تهدمها. ماذا كانت تفعل الرياح في البيوت؟ كانت تهدمها. يبقى هنا في الأبيات السابقة الشاعر يتحدث عن أيام الطفولة ويقول أنها كانت أيام هادئة، وكانت مشاهد الريف فيها خلابة وساحرة. فهنا تحدث الشاعر عن أيام الطفولة ووصفها بأنها ساحرة وخلابة وهادئة. وكما كان يستمتع بهدوئها، كان العصفور يستمتع أيضا بهدوء الحياة بين جداول المياه الصافية. فكان لم يعرف الشاعر أيام الطفولة غير المرح والسرور، وكان هو وصاحبه يمرحان ويلعبان ويبنيان البيوت الصغيرة تحت أعشاش الطيور. فماذا كان يعرف الشاعر من الدنيا أيام الطفولة؟ مرح السرور. وماذا كان يبني الشاعر هو وصاحبه؟ أكواخ. أكواخ. وأين؟ تحت أعشاش الطيور.
تحت أعشاش الطيور. وماذا يحدث لهذه الأكواخ أو البيوت الصغيرة؟ كانت تهدمها الرياح. وما أثر ذلك عليهما؟ كان لا ينزعجان ولا يغضبان، كان لا ينزعجان ولا يغضبان. يبقى ماذا تفعل الرياح بالبيوت؟ تهدمها. ماذا كانت تفعل الرياح بالبيوت؟ تهدمها. وما أثر ذلك على الشاعر وصاحبه؟ لا يغضب ولا يحزن، لا يغضب ولا يحزن، لا يغضب ولا يحزن. البيت السادس: ونعيد أغنية الصواقي وهي تلغو بالخرير. أغنية جمعها أغاني، أغنية جمعها أغاني. الصواقي مفردها صاقية، الصواقي مفردها صاقية. تلغو تتغنى، تلغو تتغنى. الخرير صوت الماء، الخرير صوت الماء. أغنية جمعها أغاني، أغنية جمعها أغاني. الصواقي مفردها ساقية، الصواقي مفردها ساقية. تلغو تتغنى، تلغو تتغنى. الخرير صوت الماء، الخرير صوت الماء. مضاد تلغو تصمت، مضاد تلغو تصمت. كان الشاعر وصاحبه يستمتعان بجمال الريف وحدائقه وجداوله التي تجري فيها المياه المتدفقة من الصواقي، محدثة صوتا كأنه الغناء. فهنا الشاعر يستمتع بجمال الريف والحدائق التي توجد في الريف، وأيضا جداول الماء. وكما ذكرنا أن كلمة جداول هي مجرى صغير يجري فيه الماء ليسقي الأرض. صوت الماء في هذه الجداول كانت تحدثها الصواقي، فالماء متدفقة من الصواقي، كأن هذه الصواقي تغني، فهذا الصوت مثل الغناء، فهذا الصوت مثل الغناء أو كالغناء. فالصوت الذي تحدثه الصواقي وهي تتدفق منها المياه كأنه صوت كالغناء. فماذا كان يفعل الشاعر وصاحبه؟ كانوا يجدوا ويرقصوا كالبلابل للحياة وللحبور. نجدو نغني، نجدو نغني. البلابل طيور مغردة مفردها بلبل، البلابل طيور مغردة مفردها بلبل. الحياة مضادها الموت، الحبور مرادفها الفرح، مضادها الحزن. نجدو نغني، نجدو نغني. البلابل طيور مغردة، الحياة مضادها الموت، الحبور مرادفها الفرح، مضادها الحزن. كان الشاعر وصاحبه يشاركان الصواقي الغناء الجميل، يستمتعان بصوت الماء المتدفق منها. فكانوا يشاركان الصواقي وكانوا يغنيان معها غناء جميل فيه عشق للحياة وطبيعة والطبيعة والجمال. يبقى الشاعر وصاحبه يشاركان الصواقي الغناء،
الجميل الذي يعشق الحياة والطبيعة والجمال، فيشبهون نفسهما مثل البلابل وهي طيور مغردة. ماذا كان يفعل الشاعر وصاحبه مع الصواقي؟ كانوا يغنيان ويرقصان كالبلابل الطيور المغردة. كان الشاعر وصاحبه يغنيان ويرقصان كالبلابل المغردة. يبقى إجابة السؤال كان يفعل الشاعر وصاحبه يغنيان ويرقصان كالبلابل. ننتقل إلى البيت الثامن، ونظل نستمر ننثر نوزع. الفضاء مكان بعيد. الرحب الواسع مضادها الضيق. نظل نستمر، ننثر نوزع، مضادها نجمع. ننثر نوزع مضادها نجمع. الرحب الواسع مضادها الضيق. ما في فؤادينا قلبينا من الأحلام مفردها الحلم أو حلو الغرور. حلو الغرور هنا هو الثقة بالنفس. حلو الغرور الثقة. يبقى نظل نستمر، ننثر نوزع، مضادها نجمع. الرحب الواسع مضادها الضيق. فؤادينا قلبينا أحلام مفردها حلم. حلو الغرور الثقة. هنا بقى الشاعر هو وصاحبه يحلمان بالحياة الجميلة العذبة، وسيظلان يوزعان ما في قلبهما من حب وأحلام وسعادة على الكون من حولهما لتزيده بهجة وسعادة. الشاعر وصاحبه يحلمان بالحياة الجميلة، وسيظلان يوزعان ما في قلبهما من حب وأحلام وسعادة على الكون من حولهما لتزيده بهجة وسعادة. يبقى بما يمتلئ فؤاد الطفلين، المقصود هنا بالطفلين الشاعر وصاحبهم، يمتلئان بهجة وسعادة. فهنا الشاعر يتحدث عن أيام الطفولة وذكرياتها الجميلة، حيث كانت الحياة هادئة ومشاهد الريف فيها خلابة وساحرة، وكان الشاعر يستمتع بهدوء الحياة كما يستمتع العصافير أو تستمتع العصافير بهدوء الحياة بين جداول المياه الصافية. وكانت هذه الحياة لم يعرف الشاعر منها إلا الفرح والسرور، فكان الفرح والسرور يملأ هذه الحياة. وكان الشاعر وصاحبه يمرحان ويبنيان البيوت الصغيرة تحت أعشاش الطيور، فتأتي الرياح وتهدم هذه البيوت لأنها ضعيفة، ولكنهما لا ينزعجان ولا يغضبان. وكان الشاعر وصاحبه يستمتعان بجمال الريف وجداوله التي تجري فيها المياه المتدفقة من السواقي وكأنها تغني، تحدث صوتا كالغناء. وكان الشاعر وصاحبه يشاركان السواقي
هذا الغناء، وكانوا يرقصان معها كأنهما طيور مغردة يعشقان الحياة والطبيعة والجمال، وكان يحلمان بالحياة الجميلة العذبة، وسيظلان يوزعان ما في قلبهما من حب وأحلام وسعادة على الكون من حولهما لتزيد الكون بهجة وسعادة. ننتقل إلى مظاهر الجمال. حلاوة الروض المطير تعبير جميل يدل على جمال الحياة أيام الطفولة. حلاوة الروض المطير تعبير جميل يدل على جمال الحياة أيام الطفولة. حلاوة الروض المطير تعبير جميل يدل على الحياة أيام الطفولة. وداعة العصفور بين جداول الماء تعبير جميل يدل على هدوء الحياة. تعبير جميل يدل على هدوء الحياة والسلام الذي يعمها فيجعل العصفور آمنا سعيدا. تعبير جميل يدل على هدوء الحياة والسلام الذي يعمها فيجعل العصفور آمنا سعيدا. نبني فتهدمها الرياح بين نبني وتهدمها تضاد يوضح المعنى ويقويه. نبني فتهدمها الرياح بين نبني وتهدمها تضاد يوضح المعنى ويقويه. فلا نضج ولا نثور تعبير جميل يدل على براءة الطفولة. تعبير جميل يدل على براءة الطفولة. فلا نضج ولا نثور تعبير جميل يدل على براءة الطفولة. ونعيد أغنية الصواقي تعبير جميل صور الصواقي بأشخاص تغني. تعبير جميل صور الصواقي بأشخاص تغني. نجد ونرقص كالبلابل تعبير صور الأطفال بالبلابل المغردة. تعبير صور الأطفال بالبلابل المغردة. ننثر الفضاء تعبير يدل على مدى السعادة والفرحة التي تملأ قلبي الشاعر وصاحبه. تعبير جميل يدل على مدى السعادة والفرحة التي تملأ قلبي الشاعر وصاحبه. ما في فؤادينا تعبير يؤكد براءة الطفولة. براءة أيام الطفولة تعبير يؤكد براءة أيام الطفولة. هناك تعبير أفضل من تعبير. لم نعرف سوى مرح السرور عرفنا مرح السرور. لم نعرف سوى مرح السرور أجمل لأنه فيه تأكيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.